شوف الجبل اشوفك. يقول الله ابو فهد والله طالع حصاك. ابشر. والله العظيم يا ابو قصتي يا اخي والنفس، يعني ليش؟ هذا بعد لا تقصوا ابد. يا اخوي شلون ما قصرت؟ ما شي؟ لا. تقصوا. بالنفس. هذا لا تقصوا، خليه يطلع منه. اوصيك انا مال الثلاجه. سدد. ايه، و اوصيك انا ان بعد خلاص قررت الوصية مالتي، صفاء يطلبني مال بيض، طبختين بيض او شو اسمه، وابو الجمعية يطلبني مال قسط مال الثلاجه. سدد. ايه، وكافتريا قيس بقت منه لفتين، ما طلعت فلوس. ونوب من هو؟ ها، ابو السيارة ذاك اليوم سويت حبه الدهن وما انطيته فلوس. كافي. فهاي الوصية ان انا خلاص قررت راح انتحر والله، توكل بالله. توكل بالله. اقول لك اذا شيء تموت، والله اذا موت اتخبل كل عقلك. يابا شوفوا منو ويانا اليوم، نورت العراق. حلو والله. عايده، نورت العراق، شنو رايك فينا؟